ايه هي الكومبوننتس؟ الكومبوننت دي حاجات بتضاف على الجيم اوبجكت عشان تديله حاجة معينة. زي ايه مثلا الكومبوننت هي عبارة عن الترانسفورم دوت. اي حاجة موجودة هنا في الانسبكتور هي كومبوننتس، هي مكونات للجيم اوبجكت. فاحنا عندنا هنا في الجيم اوبجكت الفاضي دوت مفيش حاجة. الكومبوننت الوحيدة اللي ليه هي الترانسفورم. هي ايه؟ عبارة عن يعني علشان تديله البوزيشن بتاعه وتديله الروتيشن وتديله السكيل. هو ده مش هيأثر فيه لأن ده حاجة مخفية ومش ظاهر، بس هو ده الكومبوننت الوحيدة اللي موجودة فيه دلوقتي. تمام. لو بصينا على الكيوب هنلاقي فيه كومبوننتس مختلفة. هنلاقي فيه ترانسفورم اللي بيحدد مكانه والروتيشن بتاعه والسكيل. هنلاقي فيه حاجة اسمها الكيوب أو المش فلتر. المش فلتر اللي بيحدد شكل ازاي يترندر المكعب دوت في اللعبة بتاعتنا، فاحنا عايزينه يترندر ككيوب. بعد كده المش ريندرر اللي بيتم فيه حاجات او اللي هو الريندر بتاع الكيوب، من حيث لو احنا عايزين نديله ماتيريال مختلفة وكده، وهنعرف الكلام ده بعدين. وازاي بيتعامل مع اللايتنج، يعمل شادو ولا ما يعملش، والحاجات دي كلها. البوكس كولايدر هو حاجة مهمة برضو، هنعرفها في الفيديو الجاية. لو بصينا على اللايت هنلاقي فيه ترانسفورم ولايت. هنلاقي في اللايت حاجات، يعني اللايت الكومبوننت اللي اسمها لايت فيها ايه؟ فيها تايب، فيها color، فيها يعني الكالر ده احنا لو حبينا نعدل عليه فاحنا هنغير ايه؟ النور ده عامل ازاي. عايز تخلي مثلا تبان وكأن في غروب تقدر تعملها كده. بالنسبة للبوزيشن بتاع اللايت، الدايركشنال لايت هو مش بيفرق، أي مكان هيبقى اللايت واحد، نور واحد. بس اللي هيفرق في ترانسفورم هو الروتيشن. لو جينا نغير الروتيشن زي كده هتلاحظ ان النور بيروح ويجي. دي بيتم استخدامها في حاجات زي تتابع الليل والنهار في الألعاب. زي ما احنا شايفين دلوقتي اللعبة بتاعتنا تعتبر بالليل، مع إني أغير الإكس أزودها بيبتدي الصبح يجي، مع زيادتها تاني بالليل يجي تاني. فده دي الفكرة بتاعت تتابع الصبح والليل في الألعاب. تمام. دلوقتي احنا عارفين ان في الكومبوننت ديت، لو عايزين نضيف كومبوننت لأي حاجة بنعمل add component وبنيجي نشوف الكومبوننت اللي احنا عايزين نضيفه.